دب طخر كنا ظلموكا تسريبة من اول حكة عندك حالة جفاف يا سفنجة عايزة انا عشان اطريها مقتول خمرة وبركات واصحابي كلها جنايات لا جاية السكات ممكن عيلة كله تفنكش شهرتي انا بشبح مدينتي على طول ومشرف جيتي تصرخ اسحب سكنتي وفي ثانية الا ثانية فنش وفي ثانية الا ثانية فنش وانا هركب مكانك استاذ واعلق فيها كام مستاذ ويا بنت السوستة فكها بشوش وتأني ومنشط مش محتاج ده كفاية شوف بنت زجاج اعمل فيك يا ازعاج وتموتي تحت مني يا بنت بتكشح نفسك وبتخلع كل ما جسمك لو تيجي هفشكل غزتك وتتوبي عنا شهرين شغالة رد على الحتة مش جاية معايا لا سكة تمثيلك تيجي عالدكة واعمل بدل الواحد اتنين عمال اتكلف اشاراتي ومش مستوعبة نظراتي هقلفك انا بجلك ساعة ولا من الصبح لحد الليل من الصبح لحد الليل انت لا مش قد الشيلة اللي بتنحل على نحيلة امك اعزمها الليلة وهتبقى عليها الحفلة اللي بتعمل علينا نمرة اختك متسرحة بفراولة ليلتك سودا لا يا ابن الورمة هتروح عينك قافلة هتروح عينك قافلة انا لسه طالب في اعدادي سني مراهق على العادي بس الحال جوا بلادي ده تملي ناس متلخبط وانا طاري حياته نجاسة ومراته شغالة رقاصة واللي ما دس الطاسة بيسخن زيت ويشبط بصراحة زعلان على حاله شفطة سحبت خزان وهي تقول الراجل ماله جايز حنطور ورطب جايز حنطور ورطب عيل تعبان لخمة وكاتشان بيهطر عالنسوان ولا ينجح تتعبط على بوزه كافيته كان سفات في شام دلوقتي الحال مش زي زمان اشبال جل طباق حضرت جنونة والحقوا مسكونا مش لاقي حد انا سندان نعمله بالغرار 4 سقرة دي دماغي محتاجة فصلان ابعتها اتمزة معاها كام جزء انا عايز اصبح تلفان انا عايز اصبح تلفان هسحب مطوة وسكينة وادبح في العنتيلة ركز بص انا بقيت فتيلة تبوظ تخرب اي مدينة تبوظ وتخرب اي مدينة انا خصمي انا علمته في الصياعة كمان فهمت انا غلطة عمري انا اللي صاحبته جاي عليا بينفخ خبته مسكت من تحت يا ناس فنطته بنخرج يا ناس وزنع وزرتي مطوع له قعدته لف لجوب بتعبي كوبات مش خالصة معايا الشغلة احنا البابات مدفوع عصابات واحذروا لو دورنا احلى نرفع كباسين عبرنا في كلكوا جلته متداخلة بابا مسرسرة ماشية معكرة ده احنا السيطرة يا ابو بفتة ده احنا السيطرة يا ابو بفتة صحبتي صحبة برازية ولسه في سن الناشئين عرفوا الشرطة ورجعوا ايه وعملنا فيها السايقين وغرزة نرد عسكرية نروح فايقين نرجع فاسدين نعملوا الدماغ الليلة وحالتنا نقوم جاريين ومرة كنا خماسية جايبين خمرة وحشيش كتير وجات لنا دي البت بهية وفرشت لنا ملاية السرير واحد فينا نط وقام واقف رد وقال لنا ده انا خايف لسه بنستفسر منه ولا ينكش واقف ضربنا الشمال ويمين واثبت لكم فيكوا ناسف اثبت لكم فيكوا ناسف سننا ما كانش كبير بنعيط ونقول اسفين فينا بقوا بيبهدلوا وبتعملوا هنا ايه يا فاشلين بتبيعوا ولا تحشش ويقضينا قلنا احنا مصلين قدنا قلنا احنا مصلين وده اخرة الشيطان اللي عمال بيتلف فينا بيزقنا على اوهام بيضيع حالنا بايدينا مثالك وفندية احنا الاشقية كسح ونحط زيادة اسم فينا كلمات ضعفية رضا البصر تغنى والخواجة وننسى برجولة يترز ويتدندر مننا كالعادة يتدندر مننا كالعادة المسا يترس وكل لهوس الوحشة ياخد مكانه المسيالة اللي مبدع قلنا الشبح ده مروان مانو تاخد مننا تيجي على حجرنا لو ليك لا صوت ما اسمعش ارض تضمنا مثالك عمنا النزاهة زي ما الحبشي مين فيكو يقدر يلعبنا احنا نرزع مش هتصوت المسا جاية لعلم شرفنا شبح دايرتنا الحودة الدود
الدور الشبح ده حودة الدود. احنا الصيت واحنا العلامة مني يا دنيا تتذكري. لسه جاي على حودة كرامة وعم الناس تحسن الجهيني. مش بنرتل اي كلام عشان احنا بصمة في اي مكان. اللي مشرفنا ده مثلا النبوي عادنا يصبح عيان واللي عادنا يصبح عيان. المس طالع يلا من القلب وانا لما مسي يا دنيا تروق. الحديد والصلب زميلي دي نوا واللي مسمع حودة الدسوقي. والوصية تفضل كاسحة احنا الاشقية ويا دنيا فوقي. احنا الاشقية ويا دنيا فوقي.